السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله يا ربي نلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال وصحة جيدة إن شاء الله. اليوم بغيت نشارك معكم واحد التحلية أولادي سير بارد كيجي رائع في المذاق ودغيا كيوجد، ما كنحتاجوش مكونات بزاف، وأهم حاجة ما كنحتاجوش الفران نهائيا. المهم غنبدا معكم الطريقة وغنقول معكم المقادير في نفس الوقت. هنايا في واحد الإناء غادي ناخدو 4 ديال الفلون كراميل كما كتشوفوا معايا في الصورة. غادي نديروهم في هذا الاناء. فهاد التحليه هذه غير جربوها على حسابي، راه المذاق ديالها كيجي هائل وما كنحتاجوش فران، يعني غير غنديرو غير في الثلاجه يبرد صافي هو وجد. هنايا غادي نجيب جوج ديال البيرلي، غنضيفوهم على هذا الخليط اللي عندي اولا على هذا الفلون اللي كاين عندي. المهم غادي نديرو هذا البيرلي فوق الخليط، بطبيعه الحال راه داكشي اللي كيبقى لينا في الكاس راه كنساويه بالمعلقه، يعني ما كاينلاش نضيعو. هنا غادي نضيف واحد باكيه ديال الكريمه هولالا، الباكيه صغيره كما كتشوفوا معايا. المهم الا بغيت ديروا كميه كبيره انتم كتضاعفوا المقادير. حتى هي غادي نضيفوها على هاد المكونات اللي عندي. غادي نزيد عليهم واحد ساشيه ديال الفاني. بالنسبه للسكر يعني ما غتحتاجوش، انا بالنسبه ليا ما احتاجيتش نزيد السكر لحقاش الحلاوه ديال الفلان والبيرلي والكريمه كذلك راه حلوه كافيه. كاين اللي كيزيد، يعني الوصفه الاصليه كاين اللي فيها السكر، جوج معالق اولا 3 ديال السكر. هذا اختياري، بغيت تزيدوه زيدوه. انا بالنسبه لي كافياني الحلاوه ديال الفلون والبيرلي. كما لاحظتوا معايا طربته مزيان بالطراب الكهربائي. كاين اللي كيخدموا غير بهذاك الفوي ديال اليد، انا اختي ما عندي جهد خاصك الوقت باش تضربي باليد. استعملت هذاك ديال الكهرباء دغيا دغيا طلع لي الكريمه. كما كتشوفوا معايا جبت واحد زلافه ديال الحليب، حليب بارد، وكاين عندي هيرنيس اولا بسكويت، اي نوع ديال البسكويت اللي كاين عندكم اولا متوفر عندكم كتستعملوه. انا كان عندي هيرنيس استعملته. صافي غناخذ واحد المول، انا استعملت هذا ديال الدجاج. غادي ناخذ البسكويت غادي نفزقوه في الحليب ونخرجوه ونستفوه طبقه اولى على المول كما كتشوفوا معايا. صافي منين ساويت الطبقه الاولى غادي ندير عليها طبقه ديال الكريمه اللي صايبت معاكم. صافي كنبقاو نديرو طبقه كريمه طبقه ديال البسكويت. بطبيعه الحال هذا البسكويت نديروه في الحليب واحد شويه، ما كنديروه ونحيدوه، ما كنخليوهش يشرب بزاف باش ما يتعجل لينا. صافي كما كتشوفوا معايا الهرنسه اولا البسكويته اللي تهرست راه كنديروها في الطبقه الوسطانيه باش ما تبانش. صافي كنبقاو هكا حتى كنكملوا كاع المراحل حتى كتكمل الكميه ديال الهريس او الكريمه اللي عندي. انا هنا في هذا المول عندي كبير، يعني ما جانيش طالع بزاف. استعملت تقريبا 5 ديال الباكيات ديال البسكويت. نتوما الا بغيتو يكون طال الفوق كتزيدوا في البسكويت وكتزيدوا في الكميه ديال الكريمه. كما قلت لكم في الاول كتضاعفوا المقادير.
صافي كنبقاو على هكا حتى كنكملوا الكميه اللي عندنا، اللي عندنا ديال البسكويت وديال الكريمه، وصافي كنكملوهم كنزوقهم. كما لاحظتوا معايا انا ساليت درت تبقى الثانيه ديال اولا الثالثه ديال البسكويت. غادي ندير الكميه ديال الكريمه اللي بقات عندي كطبقه اخيره. كنحاولوا نساويوها مزيان بالمعلقه اولا المهم شي حاجه نصايبوا بها مزيان الوجه ديال التحليه ديالنا. هنايا خديت تقريبا 3 المعالق كبار ديال الكوك، حمرتهم به. غادي نزوق هذيك الوجه ديال التحليه. كاين اللي كيزوق بالكاكاو بودره اولا المهم اللي كان عندك موجود غادي تزوقي به. انا الصراحه كيعجبني المذاق ديال الكوك محمر، صافي حمرت الكوك وسويت به، يعني زوقت به الوجه ديال التحليه. فالتزيين كيرجع لكم اللي كان عندكم متوفر غادي ديروه. كان عندك الكاكاو غديريه كطبقه اخيره على الوجه ديال الكريم ديال التحليه. ما كانش غديري اللي كان موجود غتصايبي به. المهم نصايبوا التحليه راه كتجي رائعه، وكذلك يعني دايره ضجه في تيك توك. المهم قلت انا نجربها صراحه جات زوينه وبغيت نشاركها معكم. صافي دابا غادي نحطوها نديروها في الثلاجه تتبرد ان شاء الله ونشاركها معكم. هنا الاخوان بعد ما بردت لينا التحليه وتماسكت مع بعضياتها غادي نشاركها معكم، نقطع معكم واحد الطريف تشوفوها كيف جات. يعني انا غادي نحاول نقطع واحد الطريف تشوفوا معايا. كما لاحظتوا انا راه يعني ما درتش لي ما درتهاش حتى الفوق باش تعطيني واحد زعما تكون الطبقه تكون كبيره، يعني غير نص ديال المول. راني كيفاش كتجي ما بينش في التصوير مزيان دوك الطبقات ديال البسكويت، ولكن راه كاينين والمذاق ديالها راه كيجي رائع جدا. يعني غير جربوها على حسابي، جربوها وديروها مع وليداتكم بالصحه والراحه. كنتمنى ان شاء الله يا ربي يعجبكم هذا الفيديو ويجيكم خفيف ظريف على قلوبكم، وما تنساوش اختكم بتعليق زوين، كذلك جيم واشتراك في القناه باش دائما يوصلكم الجديد ديالي اللي كنحط. انا كنحط يعني وصفات اللي سهله وبسيطه. وهذا ما كان، وان شاء الله الى فيديو اخر ان شاء الله يا ربي، والسلام عليكم.